الأهلي الأحمر عالي فوق، إحساس غريب جوانا عدى الجنون. كبير الأهلي طول عمره تاريخه باسمه بجمهوره، كتبنا تاريخ بسطوره، تحس في روح تقولك لونه في دمك من زمان. تشجعه كان خسران أو كسبان، في كل مكان وراه موجود، انتمائنا ملوش حدود، ده الإنسان أهلاوي مولود. اليو يالي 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 ياليو، يالي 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 ياليو، يالي يالي ياليو، يالي يالي ياليو، يالي يالي ياليو اليو. ايه رايك في الالتراس؟ انا ما شفتش ولا جمهور بهذه القدره وهذه العظمه، يعني ما فيش عظمه اكتر من كده. ما فيش انك تخسر كاس مصر والناس كلها تقف تسقف لك، ما فيش انك تخسر خسران مثلا من اليابان والناس تروح لك المطار تشيلك فوق راسها. مشاعر جماهير او مشاعر حب للنادي، هم بيحبوا فوق الوصف ويستحقوا كل تقدير الحقيقه. ولا في غيره يفرحني، دايما معاود عزم الكون، عمري عشان الأهلي يكون. جمهوره ده حماه، عالحلوة والمرة معاه، عمري بحب غير الأهلي ولا في غيره يفرحني، دايما بعاود عزم الكون، عمري عشان الأهلي يكون. عشان الأهلي كل شيء بيقول، لو رحت فين دايما معاك، ومهما كان عمري ما أنساك. أعيش وأموت ومهما العمر يفوت، وراك يا أهلي أقولها بأعلى صوت. الأهلي فوق فوق الجميع، الأهلي فوق فوق الجميع. أولي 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 أولا أولي أولي. طبعا وجود الكابتن محمد عمارة نجم النادي الأهلي ومنتخب مصر، ولها معنى كبير جدا ان هو يكون متواجد، وده تاريخ ليكم وتاريخ لجميع الاهلي برضه. فهو يتفضل بقى يقول لكم على نصايح اللي هو هي مش نصيحه يعني. طبعا بدايه الاولاد كل سنه طيبين بالسنه الجديده، يعني ايه وشها حلو علينا كلنا، ومصر في استقرار ان شاء الله. الحاجه اللي احنا نتمناها كلنا كأمنية عامه. طبعا برحب بالساده اولياء الامور، وسعيد جدا ان انا يعني كان نفسي اعمل الموضوع ده من زمان جدا من قبل من اول ما سكنت زايد. يعني انا من سكان زايد من 15 سنه، وما كنتش بفضل ان انا
اخش في اي عمل اكاديمي او كده، لان ما كانش عندي وقت في الفتره دي. فلما كابتن رمضان طبعا كلمني، والفكره كانت طبعا وارده منه كراجل انا اعرفه وليه علاقه بيه قديمه، ورحنا الاكاديميات بتاعته الكبيره اللي على مستوى الجمهوريه. بصراحه شجعني على الفكره ان انا ابقى متواجد ونعمل الاكاديميه دي وتخدم في نفس الوقت اهل مدينه الشيخ زايد وما اجوارها يعني وجواريها اكتوبر او مهندسين هنا او هنا. فطبعا انا هعرفكم بنفسي الاول عشان برضو كلكم طبعا معظمكم ما اتفرجش عليا، بس اولياء الامور طبعا اكيد لا اكيد شافوني وانا موجود في النادي الاهلي اول منتخب. ما لحقناكش والله يا كابتن، كنا صغيرين. زملكاويه بقى. سيادة اللواء بقى هو اللي سيادة اللواء، لكن انا لا، طبعا أنا ما انا لحقتش. اسمي محمد عماره، كنت لاعب سابق في النادي الاهلي يا اولاد. لعبت في النادي الاهلي مع طبعا انتوا بتتفرجوا دلوقتي على الحضري واحمد حسن، وانا بقول لكم على المجموعه اللي بتلعب دلوقتي اللي هم لسه اللي هم جيل. كان في طبعا حازم امام بقى طبعا جيلي، وكابتن حسام حسن وكابتن ابراهيم حسن ونادر السيد وكابتن جمال عبد الحميد. مجموعه كبيره انتوا هتعرفوها من خلال اللقاءات في التلفزيون او التحاليل اللي بتيجي في الدوري لما ان شاء الله انه يرجع. الكابتن محمد كان في بتاع الاستوديو التحليل بتاع الاهلي في اليابان، كان هو الاستوديو. كابتن شوبير طبعا كان برضو يعني عصيرته زميلته في الملعب، ومجموعه كبيره طبعا كان بيمرني كابتن جوهري الله يرحمه، مرني كابتن ابو رجيله في مصر، مرنت مع ناس كبيره جدا في اوروبا. لعبت في الدوري الالماني 5 سنين في البوندسليجا. ده طبعا منتخب مصر، واحترفت فتره. ده بالنسبه لي انا عشان بس اعرفكم بنفسي ان انا كنت لاعب صغير بلعب في نادي درجه ثانيه الاول محله، ثم الشارع، ثم الدورات، ثم بتاع الحواري، وده اللي خلتني ابقى لعيب كوره. دلوقتي احنا الحمد لله الامكانيات عندنا موجوده، باباك جايبك بعربيته ومامتك جايباه بعربيتها، يعني في ترفيه، احدث لبس، احسن طريقه للمواصلات. فعندكم العامل النفسي مهيأ. ثواني يا بابا. العامل النفسي مهيأ ان انت تبقى لعيب كوره. اولا احنا ليه نبقى لعيب كوره؟ مش عشان ابقى لعيب كوره مشهور ومعايا فلوس وراكب عربيه وعندي بيت وبتاع والقصه دي، لا خالص. احنا اولا عايزين ناخدها من منطلق ان ده حاجه كويسه جدا ان انا ابقى رياضي، جسمي رشيق، عندي صحه كويسه بتساعدني الرياضه على ان ابقى في احسن حال عامه. ست اللي هو طبعا ادرى مني بالمواضيع دي وخبره عني، يعرف يعني ايه معنى الرياضه. فمبدئيا يا اولاد اي واحد فيكم هيبقى موهوب، انا لسه ما شفتش اي حد فيكم، اي واحد هيبقى موهوب فيكم انا لا اتوانى ان انا اوديه النادي الاهلي، اوديه المانيا، اوديه اي نادي بره لو اهله عايزين. انما انا هتكلم عن الحته الداخليه في مصر اللي انا املكها وفي ايدي، وهو النادي الاهلي. ده اقصى طموح لاي لعيب في مصر، اقصى طموح. كنت وانا صغير كنت بقعد اتفرج على اللعيبه كده واقعد اعيط، بشوف علاء ميهوب واشوف طاهر ابو زيد او اشوف ربيع ياسين. دول بالنسبه لي كانوا مثل، وكنت بروح اتفرج عليهم في الاستادات واعيط عشان ابقى نفسي ابقى لعيب كوره. يعني نفسي اكبر وابقى زي النجوم اللي انا شايفها قدامي في الملعب، والحمد لله ربنا وفقني ووصلت للهدف من درجه ثانيه. كنت بلعب في نادي محدش يعرفه، بلديه المحله، ده كان لسه طالع دوري ممتاز. ثم اجتهدت، ثم جريوا عليا الاهلي والزمالك. في تاريخ طويل، انا مش عايز اضيع عليكم وقتكم، ولكن انا بقول يا جماعه اللي عايز يبقى لعيب كوره وعايز يبقى عنده شخصيه ويفيد نفسه ويفيد المجتمع قبل ما يبقى لعيب كوره، لازم يحافظ على نفسه، ما يسهرش، يسمع كلام مامته وباباه، دروسه مهمه جدا. ايه المشكله ان ابقى دكتور وابقى لعيب كوره؟ ايه المشكله ان ابقى مهندس ولاعيب كوره؟ مفيش تعارض، مفيش تعارض خالص. انا جنب شغلي انا كراجل تاريخ في الكوره والمنتخب، انا راجل مدير عام في شركه من قطاع البترول، الشركه المصريه للغاز الطبيعي، وليا يعني وضعي الادبي والاجتماعي. فتخيل بقى انت لو لعيب كوره بس كده وجيت بطلت وخلاص ما عندكش اي حاجه تشتغل فيها. ده زائد ان انا راجل برضه ساعات
بطلع في القنوات الخارجيه، عندي تعاقد مع قناه مودرن سبورت اللي هي الرياضيه، وعندي ليه؟ لان انا مش عايز اضيع اللي انا عملته في السنين اللي فاتت. ده جاء من عن مجهود وتعب وسهر وشغل، فانا مش هطول عليكم. ان شاء الله هيبقى لينا قعدات كتيره الفتره اللي جايه، هيبقى قعدات كتيره من خلال متابعه الدوريه معاكم ان شاء الله في التدريبات. ما ترتبطوش بيا، شوفوني بس كده من بعيد وانا شايف كل واحد فيكم، بس كل واحد يجتهد يحافظ على نفسه وما يسهرش. وحته بقى البلاي ستيشن او الانترنت او القصص دي كلها، دي تكنولوجيا موجوده، بس اتمنى ان انتم ما تبقوش واخده وقتكم كله، بحيث ان انت ما فيش مشكله ان انت تجمع ان انا ابقى راجل مثقف ومتعلم وابقى عندي طموح في الحته التعليميه، وفي نفس الوقت في الكوره اللي انا بحبها وعايز ابقى من خلالها حاجه كويسه في المجتمع. اي حد من اولادي الصغيرين الجمال اللي قدامي دول عايز يقول حاجه؟ في حد عايز يسال سؤال؟ ايه؟ انت لي كده عايز تسال سؤال؟ انا عايز ابقى معاكم صاحب. انا قلت لكم اي واحد مميز انا هاخده من ايده كده واقول له تعالى هوديك النادي الاهلي، بس يبقى موهوب. اولا الاكاديميه اتعملت، انا ابني في اكاديميه خاصه ما بيلعبش في النادي الاهلي، مواليد 2002 ولاعيب كوره عالمي. انا بقى بعين انا لاعب كوره عالمي، مش عايز اوديه اي حته دلوقتي. لما اجي اوديه حته صح وفي الوقت المناسب، مش عنده 10 سنين ولا 9 سنين واروح لا، هو تحت عيني في اكاديميه، واكاديميه برضو يعني ايه، برضو كويسه. انما مش عايز اربطه دلوقتي ان هو يبقى يلعب تحت ضغط. عارفين يعني ايه تحت ضغط؟ لما يروح النادي الاهلي هيلعب مسابقه، هيلاقي مدرب لا مؤاخذه ما عندوش يعني حنكه في التعامل انا ما بقولش على النادي الاهلي، اي نادي تاني. يعني المفروض الاولاد اللي في سنكم ده من 6 سنين لغايه 12 سنه ده ما يتحطش تحت ضغط خالص، وبعد كده 14 سنه برضو يبدا يخش في المنافسات. فاحنا دلوقتي عايزين نشتغل نجهز نفسنا، وفي الاخر انا بقول وانا بوعدكم كلكم اللي هيبقى موهوب وانا شايف ان هو هيبقى لعيب كوره هاخده واوديه النادي الاهلي او اي نادي تاني هو عايزه. ممكن ما يبقاش اهلاوي اوديه الزمالك، ممكن ما يبقاش زملكاوي اوديه انبي، اوديه المقاولين، في علاقات. والكوره ما فيهاش واسطه يا اسماعيل. الكوره ما فيهاش واسطه يا اولاد. هو حد يقول لكم الكوره انت ممكن واحد ياخدك، لا ما فيهاش واسطه. بمجهودك وموهبتك هتقدر توصل. حد من اولياء الامور عايز في تعبير في اي حاجه وفي اخر السنه هيبقى عندنا تقييم نقول لاولياء الامور يا جماعه ابنك وصل لدرجه معينه، هيبقى عندنا تحليل او ترتيب هيبقى ايه وبي وسي، وهنقول لك بكل امانه ابنك ينفع لعيب كوره اتعب معاه واشتغل ولا سيبوه؟ لا، محتاج كمان سنه، محتاج كمان شويه، محتاج كمان شويه تدريبات، لا هيجي منه. هيبقى في شفافيه في التعامل، وده هيبقى اساس. احنا مش عاملين اكاديميه عشان نكسب منها، احنا عاملين اكاديميه وانا قعدت مع كابتن رمضان بس يعني هو يقول لكم احنا عملنا ايه، يعني احنا دافعين من جيوبنا والله اقسم بالله زي ما بقول لك كده. فاحنا مش عايزين يبقى موضوع لا، انا حابب الموضوع ان انا اشوف عيال كويسه، اشوف نماذج يعني انقل لهم بعض الحاجات اللي الواحد اتعلمها. فانا عايز يبقى فيه شفافيه، واللي عنده حاجه في تسلسل. كابتن رمضان مش موجود في الكباتن موجودين، انا مش موجود، كابتن رمضان لو موجود اي حد عنده حاجه يقولها لي. في حاجه ثانيه يا اولاد؟ حد عايز يقول حاجه؟ يلا اتفضلوا قوموا بقى عشان نبدا. عايزين نشوف بقى نجوم ان شاء الله. ماشي. حاجه طبعا يا كابتن محمد عايزين نسقف بقى ليه؟